هذا وقع. ترددوا، مو شافوا مسدس؟ لك واحد كسر. بس هذا اول واحد ورا الحين. ذاك هو المسدس راح يطلع، راح يطلع. هذا الحين الاصلع، الاصلع. هذا جاي يقطع كل شيء، لكن اخبارك على. هلا حسام، الله يسعدك وياك. حياك الله اخوي، الله يسلمك حبيب قلبي، يا رب. يا الله يحفظك، الله يحفظك وياك من جنابك حسام، تاخذ منك. الله يحفظك يا اخوي، شكرا من جنابك حسام، الله يحفظك، شكرا من جنابك، ممنون يا طيب، كلك تبارك. ياهو ياهو. لا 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 لا، مو نفسه، مو نفسه، مو نفسه، مو نفسه، مو نفسه. والله لا، الحمد لله والشكر، والله اعتداء هذولي على الكهرباء هذول ساحبين علي شطل اليوم، شلت اتصل من عندهم، يعني ساحبينه من قبل المجاهدين اختبر، وجابوا لي 15 واحد مسدسات واطلاقات نار.